رنموا للرب أيها الصديقون، فالتهليل يليق بأهل الاستقامة. احمدوا الرب بالكنارة وبعود من 10 أوتار، رتلوا له، أنشدوا له نشيدا جديدا، وأحسنوا التنغيم مع الهتاف. كلام الرب مستقيم وكل أفعاله حق، يحب العدل والإنصاف، ومن رحمته تمتلئ الأرض. بكلمته صنعت السماوات، وبنسمة من فمه كل أفلاكها. يكون مياه البحر كالتل، ويجعل الأعماق مستودعا للغمر. خاف الرب يا كل الأرض، استجير به يا كل أهل الدنيا. لأنه قال فكان كل شيء، وأوصى فثبت كل كائن. الرب يبطل مشورة الأمم، ويقاوم وتنويه الشعوب. مشورته تثبت إلى الأبد، ونيات قلبه إلى جيل بعد جيل. هنيئا لأمة إلهها الرب، لشعب اختاره ميراثا له. الرب ينظر من السماء فيرى جميع بني البشر، يراقب من موضع سكناه جميع المقيمين في الأرض. يتصور ما في قلوبهم، ويتبين أعمالهم كلها. الملك لا يخلص بكثرة جيشه، ولا ينقذ الجبار عظيم قوته. الخيل لا تقود إلى الخلاص، وبشدة عزيمتها لا تنجي. عين الرب على خائفيه، على الذين يرجون رحمته، لينقذ نفوسهم من الموت، ويبقي على حياتهم في الجوع. نفوسنا تنتظر الرب، فهو نصير وترس لنا، به تفرح قلوبنا، وعلى اسمه القدوس توكلنا. فلتكن يا رب رحمتك علينا، على قدر ما رجوناك.